مثال أحد الصحفيين الذي تفانى كثيرا في نقل الصورة، وربما رأى من الأشلاء والدماء ما يكفي لكوابيس 70 سنة في كل يوم، يعني أيادي معلقة، أجساد بلا رؤوس منفجرة إلى آخره، يعني أشياء ومشاهد عجيبة. وينادي يوميا أيها الناس أيها الكذا، وبح صوته، كان كفيلا بأن يفقد الأمل تماما. ثم بعد ذلك يهدد من المتحدث اسم الاحتلال فيرد: لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. هذا صحفي. طيب يعني هذه حالات صمود، يعني ينبغي فعلا انه هي ينتبه اليها. ما اسبابها؟ هي ما هي مفاجآت، هذه لها اسباب، لها جذور، وكلها يعني مغلفة بمعية الله سبحانه وتعالى للمؤمنين. أمتي القرآن حبل نجاتنا فتمسكي بعراه